نحرك يا عبد الله، يا مردنا ومثلك يا بعد بيتي والله ما ردنا أنا ما ردنا بما يتهنى. تدرون الحسين شي يقول لهم؟ ها من أخذ لهم عبد الله الرضيع يقول لهم إن كان ذنب للكبار فما ذنب الصغار، وإذا أنتم خايفين من يم مشرب الماء يخذوه أنتم وزقوه. لكن شلون يكون الجواب؟ ها ردنا بماي تتهنى ما ردنا ذبيح نشوفك بسهم المنية يا ابوي. هذا الوليد الصغير يكون عزيز، شايف شلون عزيز معسته بالقلب. عينك الله يا ابا عبد الله. يرجع به الى الخيام، تتلقى زينب، تتلقى سكينة أخيها. أبا يا حسين علك سقيت عبد الله الرضيع ماء وأتيتنا بالبقية. يا ابويا الطفل الماء اخذته بسهم العدا مذبوح جبته. أنا شنه الذنب خويا العملته والله والماي حاضر ما شربته. والله يا زينب بأبي وأمي. خويا زينب اخذي هذا الرضيع. ها شو تقول له؟ تقول له يا خويا الطفل عن دغطي أنا مالي قلبي يا حسين أصد لي. والله شوف ذبيح وما رجلي. خويا هذا الطحت منه الخفت منه طحت بي. تأخذ مولاتي زينب تصيح لأمه للرباب. وين الرباب؟ تجي الرباب مفرفحة. مولاتي زينب وين وليدي عبد الله الرضيع لعلكم سقيتوه من الماء فلقد جفا ثديي. أمه شلون موقف هذا؟ صحت لها السولف وياها قالت لها يا رباب عندي أولاد 2 استشهدوا لولا. قالت لها إيه يا مولاتي؟ قالت لها زين أنا صبرت يوم صبرت. قالت لها صبرت يا مولاتي. قالت لها ليلة علي الأكبر قطع بالسيوف إربا وجابوا لها وليدها مقطع. صبرت يوم صبرت. قالت لها صبرت يا مولاتي. قالت لها رملة أم القاسم أم العريس جابوا لها وليدها مقطع بالسيوف. صبرت وتحملت يولا. قالت لها مولاتي زينب مرت قلب وين وليدي؟ طلع لها وليدها من جو العباية مذبوح بزمن من الوريد إلى الوريد. تسولف ويا وليدها تقول له بالموت شلك يا الزغيرون. يما يما بالموت شلك يا الزغيرون. يومك صعب يعميها العيون
مالك جني يا زين يدرون. تقول له يما ذبحوك يا الما ضقت ماي، يما ذبحوك يا الما ضقت ماي، وين اللي يساعدنا على بلواي؟ انا وينوح لمصيبتي وياي. شنو هاي المصيبة بالله؟ شو تقول؟ اي والله مصيبة ما شايفين مثلها طفل رضيع. انت هنا تذبح بسهم من الوريد الى الوريد، يقول مصيبة الماء مش مثلها، هاي كربلة وهاي فعلها، والعترة هم ذبحها طفلها عبد الله يمه صدق منحور، مالك ذنب عمرك بالشهور يا يمه. انا شبيه المنايا عليكم الدور. رأدوا يطلعون بالضعن جبال هذا البيت وعلى هسه وانا اقرا، رأدوا يطلعون بالضعن. هنا الشمر لعنة الله عليه قال الحاد الضعن، قال له مروا بيهن على مصارع القتلى حتى تحترق قلوبها، كل وحدة تشوف ابوها، كل وحدة تشوف اخوها، كل وحدة تشوف عزيز قلبها. يا مولاي يا عبد الله الرضيع، استعرض لك مصيبة الرضيع. هنا مولاتي يقول مشى حاد الضعن خطوات، تقول اسمع هذا البيت، تقول يا جمال يا جمال ابنه يرد وادعه، رد وادعه وانا اردش بنحره ورضعه. والله يا جمال لابن يرد وادعاه، والله وانا اردش بنحره ورضعه ورضعه، ما هو بنفس ود حشاه يرعى. هاي هاي ام الرضيع، هاي الرباب بعد إلها موقف ثاني. هذا الموقف وين؟ بزيارة الأربعين تشوف العلويات كل وحدة قاعدة يم قبر وتبكي. تجي مولاتي زينب تقول للإمام زين العابدين عم علي أنت قلت لنا الرضيع على صدر أبوه، يعني مكانه هنا؟ قالها إيه يا عم هنا على صدر أبوي الحسين. قالت لهم الرباب تنشد تريد تقعد تبكي على وليدها، كل العلويات قاعدات داير ما داير قبر الحسين، وبصوت عالي تعرف بعد هذا انت رايح وشايف وقاعد يم قبر العزيز وشايف شلون البكاء والنحي بيصير. الرباب شو تقول؟ تقولهن بس شلا تصيح عن حيل. طفل اذا نايم ما حد يرضى واحد يقعد، لا حد يسولف، قوموا واخروا عنه خلوه نايم. اسمع بس شلا تصيح عن حيل حيل، عبد الله يفز خوف خوفي، وليدي وبعده صغيرون وتو غاب بجفوفي. يما يما بس شلا تصيح عن حيل، عبد الله يفز خوفي، اولادي وبعده صغيرون تو غاب بجفوفي. تقول وليدي وانا عارفه انه يناغ ويلعب بشافي. قعدت يمه يباوعن عليها العلويات. ها شو تقول له بالله؟ تقول له جبت مهدك يا يمه وياي من جيت، يمه من نمت بمن تغطيت.
يوجع القلب هذا الحكي. يا يما من نميت بمن تغطيت وياك اندفن عبد الله يا ريت ونيت بغيابك يا ابن ونيت دللو للولاد يما دللو لنا بلياك طاير عقلي مذهول يا يما بغيابك دليلي صار معلول كل ظن يمي امك انا يا يما الضويل اسف مني يا ولاد يشيل ويروح ترك بعد جبل حسران.